أهلا بيكم. معاكم دكتور أحمد الشيمي في الحلقة رقم 9 من حلقات زيارة إلى المتحف المصري. إحنا في الحلقات ديت بنحاول نوصل لكم المعاني اللي سابها أجدادنا المصريين القدماء، أجداد الحضارة والتاريخ، على تماثيل والجدران والنقوش واللي سابوها لينا عشان تنتقل إلى الأجيال وصولا للجيل اللي احنا فيه. احنا في الحلقة ديت هنتكلم عن الأسرة رقم 13. الأسرة رقم 13 هنلاقي إن كان بيظهر فيه عبادة المعبود سوبك. المعبود سوبك طبعا بنشوفه بجسم بني آدم وراس تمساح، وكان هو معبود من الخصائص اللي بيتميز بيها إن هو الحامي من أخطار نهر النيل. طبعا كانت مركز عبادته كانت موجودة في منطقة الفيوم وكومومبو. منطقة الفيوم هنلاقي إنها كانت بيطلق عليها في العصر البطلمي كروكودولوبولس، وفي المصري القديم بيمع. وكومومبو كان في العصر البطلمي كان بيطلق عليها إمبوي، وفي المصري القديم كان اسمها نبيل. المعبود سوبك. طبعا لكل معبود كان ليه زوجة وكان ليه أبناء وكان ليه آباء. لما نيجي نشوف زوجة المعبود سوبك هنلاقيها هي رينينيوتد، وبيتم تمثيلها على شكل أنثى برأس كبرى. وهنلاقي كمان فوق رأس الكبرى ديت في ريشة ماعز اللي هي بتمثل العدالة. وهي كانت بتمثل معبودة الغذاء والحصاد. الغذاء والحصاد. نيجي نشوف بقى بالنسبة لآباء المعبود سوبك، هنلاقي إن الأب هو ست، وست كان بيمثل الكوارث والأعاصير والصحراء والفوضى والعنف، وكان بيمثل معبود الأجانب. أما الأم فكان اسمها نيس، وهي معبودة الحرب والصيد. طبعا احنا اللي شايفينه قدامنا ديت هي بعض شخصيات الأسرة ال13، وهي حكمت مصر، وغالبا كانت بتحكم مصر العليا بس، يعني مصر بتاعت الصعيد. وإن كان فيهم ملوك كانوا بيحكموا، فكانت تحت الخضوع اللي في آخر فترة من الأسرة ال13 لحكم ملوك الهكسوس. هي حكمت من سنة 1803 قبل الميلاد لغاية 1649 قبل الميلاد. وكان تقريبا معظم الأسامي بتاعت الملوك المشهورين فيهم كان اسمهم سوبك حتب. سوبك حتب. وهنا في حاجة مرتبطة بالفترة اللي حكم فيها الأسرة ال13. يعني لما نيجي نشوف التاريخ الموازي ليهم في الأمم اللي جنبهم، هنلاقي إن طبقا للتراث اليهودي على إيد الحاخامات الربانيون، فإن ميلاد إبراهيم النبي عليه السلام كان حوالي عام 1813 قبل الميلاد. فإحنا قلنا إن الأسرة الثالثة حكمت 1803 قبل الميلاد،
يعني حكمت بعد 10 سنين من ميلاد النبي إبراهيم عليه السلام لغاية سنة 1649 قبل الميلاد. وإن النبي إبراهيم عليه السلام طبقا للتراث اليهودي إن هو اتولد 1813 قبل الميلاد. طبعا الصورة اللي في النص ديت صورة برضو أمنحتب وعليه علامة الجار، وديت موجودة في المتحف المصري في رواق الدولة الوسطى. هنلاقي إن برضو في الفترة ديت ومن قبلها والهكسوس كانوا بيتسللوا إلى مصر. طبعا بدأت عملية تسللهم من أواخر الأسرة ال12، وكانوا بيتسللوا بشكل سلمي، إلا إنه في أواخر الأسرة ال13 اجتاح الهكسوس مصر حربيا سنة 1730 قبل الميلاد. طبعا اجتاحوا مصر، وطبعا اجتياحهم كان مسبب لأن برضو كان في ضغوط من القبائل الآسيوية عليهم في المنطقة اللي كانوا عايشين فيها، فلقوا الأمان والراحة في مصر. إنما بعد ما زاد عددهم في منطقة الدلتا وبالذات في منطقة الشرقية طمعوا إنهم يحكموا مصر مش بس يقعدوا فيها، فدخلوا عام 1730 قبل الميلاد. دخولهم كان دخول حربي. إنما طبعا هنلاقي إن أواخر الأسرة ال17 ظهر ملوك زي قاموس وزي سكن رع، حاولوا إن هم يعني يحاربوا الهكسوس. طبعا كان في شهداء، إنما ابنهم أحمس الأول جدنا العظيم قدر إن هو يطردهم من مصر. أما تحتمس الثالث فقضى عليهم في منطقة فلسطين. هنا دي اللوحة اللي بنشوفها موجودة في المتحف المصري، وكانت كل المقدمة كانت عليها. اللوحة دي طبعا مرقمة في المتحف المصري برقم 20212. سبب اختيارنا للمقدمة ديت إن صاحب اللوحة كان اسمه سوبك حطب. فلما نيجي نشوف اللوحة بتقول إيه، هي طبعا لوحة جنائزية بتقول بر خرو كا آبد شس منخت نكا ني يماخو سوبك حطب نب يماخ يماخت خينو ماخرو. طبعا احنا جينا برضو ساعات بيبقى العلامات متبقاش واضحة، احنا برضو كتبناها باستخدام برنامج جي سيش. فمكتوب طبعا العلامات اللي مكتوبة هي اللي بتمثل الكتابة اللي موجودة على اللوحة بجانبها. هنا ديت بر خرو كا آبد شس منخت نكا ني، يعني قربان ابتهال من لحم الثيران والطيور وحجر الألاباستر والكتان إلى قرين. وبعدين بيكمل في الناحية التانية بيقول إماخو صبك حطب نب إماخ. يبقى إلى روح، ممكن نقول إلى روح، بس طبعا مصر القديم كان في عنده قرين وكان في عنده روح. يبقى هنا إلى قرين المبجل صبك حطب سيد التبجيل. طبعا سيد التبجيل ديت هي ده الترجمة الحرفية ليها، إنما هي أكيد ليها معنى. وكذلك طبعا احنا عارفين المصريين القدماء ما كانش عندهم حرف العطف واو، فبيكمل بيقول إماخت خنو مع خرو. إماخت يعني المبجلة،
هنو مع خرو اللي هي صادقة الصوت. يبقى المعنى كله على بعضه يبقى قربان ابتهال من لحم الثيران والطيور وحجر الألبستر والكتان إلى روح المبجل سبك حطب سيد التبجيل، وإلى روح المبجلة حنو صادقة الصوت. حلقتنا النهاردة طبعا هنلاقي إن كان موجود فيها القلادة الخضرة دي اللي هي كانت مسكاها حنو وبتهديها إلى أكيد قريبها، لا إما زوجها، لا إما أبوها، لا إما أخوها، ويعني أعتقد إن هو أخوها بتقدم له القلادة دي. طيب القلادة ديت إيه أهميتها وإيه معناها ويا ترى شكلها عامل إزاي؟ نلاقي ديت القلادة هي طبعا بتتكون من مئات الخرز بأحجار الكريمة ومرصعة. وعلى فكرة كان الذهب كان أكتر انتشارا من الفضة في الفترة اللي توصل فيها المصريين إلى الأماكن موجود فيها المعادن اللامعة زي الذهب والفضة. والغريب اللي حضراتكم يمكن تستعجبوه كانت الفضة أغلى من الذهب في الوقت ده. طبعا القلائد كان برضه بيستخدموها في تزيين الموتى بعد التحنيط، والنوع ده بالذات من القلائد كان بيتم استخدامه في طقوس الدفن. وهنلاقي إن هنا مفيش قفل، وإن الخيط ده خيط كتان ملهوش قفل، فدوت برضه كان إشارة إن الكلام ده كان بيتحط على أجساد المتوفين بعد تحنيطهم. ما كانش بيتلبس في حياتهم الدنيا، ما كانوش بيلبسوها أثناء الحياة، إنما يعني أقربائهم كانوا بيحطوها على أجساد المتوفين بعد ما مات. طبعا زي ما قلنا كان بيتم تصنيعها من أخراز السيراميك المزجج وخيط الكتان. دي كانت حلقتنا النهاردة، الحلقة رقم 9 من حلقات زيارة إلى المتحف المصري، ونشوفكم في حلقة قادمة. إلى